بالحلقة 216 من وأبو الميش راجع هالمرة بقوة. الليلة رح نحكي معكم كل شيء ما انحكى من قبل. عونك جاي من الله. والعميد شامل بوكوس هو زوجك الثاني، بس هو حبك الأول والأخير. أنا شاب وعجبني. صرت شرط قد ما بدك. مشان هيك اجى وزير طاقة. اجى على عيدي ولف حاله cadeau كلها جبران. صحيح ما يشاع انكم عايشين انتم وازواجكم بالقصر الجمهوري، ولا وحده منا بتعرف تطبخ. بدنا منك ليلة هيك تعطينا شيء سر. بدي اقول سر حلو بس مش هون، بس مش هون. اخذت قرار، انا بتبناه كخي وهيك رق قلبه عليه. انت ما كان يرق قلبك 8 سنين. حديث البلد مع منى ابو حمزة. وجهك جميل كطلعة صنم. احنا اللي عم نعمله مش اباحه، عم نعمله فن. مجتمعنا شوي بعدنا متخبى ورا اصبعنا. لا تبكي يا حبيب العمر. الليلة 9:30 على ال MTV.